يا مساء الفل او صباح الفل، صباح الفل لاحلى متابعين في الدنيا، او مساء الفل لاحلى متابعين في الدنيا. صباح الفل لو بتشوفونا الصبح، ومساء الفل لو بتشوفونا بالليل. وحشتوني جدا جدا جدا. النهارده بقى نازله لكم بفيديو الصبغه الحراري، وهتكلم معاكم عن الصبغة وعن نوع الصبغة وعن لون الصبغة والدرجات اللي الصبغة بتطلعها. ممكن تطلعها لي مع اي شعر، اي نوع شعر بتطلع لي اي لون. هنحكي في كل التفاصيل بتاعتها ديت، وهقول لكم كمان ان الصبغة ديت او الفيديوهات اللي انا اشتغلت بيها من الصبغة ديت صبغة اسمها صبغة حراري، عملت ضجة كبيرة جدا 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 على الفيس. ناس كتير انتقدتني ودخلت وعلقت قالت في صبغه اسمها حراري، اللون ده انا ممكن اعمله باي صبغه تانية. لا، انت ما تقدريش تعمليه باي صبغه تانية، انت ممكن تعمليه باي صبغه تانية. هنحكي في كل التفاصيل دي وهنتكلم عن كل التفاصيل دي. بس في بدايه الفيديو كده نسمي الاول كده، نقول بسم الله ونصلي على الرسول، نقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. طبعا في بداية الفيديو حابة اقول حاجة للناس اللي بتدخل قبل ما احكي عن الصبغة ولا عن اللون ولا عن التفاصيل اللي انا بحكي عنها خالص. انا لما بنزل فيديو، بنزل مش بنزل صور وبركبها. انا بنزل فيديو مباشر او فيديو حي زي ما انتم شايفين كده. انا بنزل فيديو، الفيديو مفيش فيه لعب، مفيش فيه فلتر، مفيش فيه منتجة، مفيش فيه اي حاجة. كل اللي انا بعمله انا بصور في المحل عندي وبطلع منتج بالليل، عشان في المحل عندي بيبقى عندي اطفال، بيبقى عندي ناس، وبيبقى عندي زباين، وما ينفعش، وعندي صب شغال قرآن، فما ينفعش ان انا اصور تحت وهو اللي اصوره بنفس الصوت انزله على القناة. واحدة واحدة كده هنحكي في كل ده وهنتكلم مع بعض. واي حد بيدخل ينتقد حد، نصيحة لوجه الله: عجبك الفيديو، عايزة تعلقي بكلمة حلوة علقي، مش عايزة تعلقي بلاش تنتقد الناس. اذا كنت انا او غيري ما تنتقديش حد. انا بنزل يا جماعة، انا مش بصور. يعني مع احترامي لاي حد عامل قناة على اليوتيوب او بينزل حاجات على اليوتيوب، انا بصور شغلي، انا مش بخترع شغل. انا عندي محتوى اصلا، انا عندي محتوى. انا واحده كوافيره الحمد لله رب العالمين، يعني اللهم لك الحمد، ربنا يديمها نعمه في حياتي. المهنه دي خدت مني كتير، المهنه دي انا ما وصلت لهاش بسهوله. المهنه دي حرمتني من امي، حرمتني من اهلي، حرمتني من اخواتي، حرمتني من اولادي. ان انا يبقى عندي يوم عيد وانا مضغوطه ومطبقه لتاني يوم، الاطفال كلها جايه لي لابسه هدوم العيد يوم الوقفه ومستحمين وجايين يعملوا شعرهم، وانا عيالي في الشارع لا استحموا ولا لبسوا هدوم العيد ولا فرحوا بالعيد ولا حاسين بالعيد زي الاطفال. بيحسوا بالعيد بعدها، بعد ما بعدي موسمي وبعد ما بعدي شغلي. فحسبي الله ونعم الوكيل في كل اللي ينتقد حد. الواحد ما بيشتغلش، الواحد يعني بيقدم رسالة كويسة وبيقدم محتوى محترم جدا. لا بيطلع لا مؤاخذة قالع، ولا بيطلع لا مؤاخذة يعمل فيديوهات مثيرة عشان يجيب نسبة مشاهدة او عشان يجيب لايكات او زي ما احنا كلنا بنشوف. كلنا طبعا بنشوف ان السوشيال ميديا الايام دي بقت زي الزفت وبقت حاجة نيلة خالص. فالواحد بيقدم حاجة، انا لا بسرق شغل حد ولا بطلع اتكلم في فيديوهاتي عن حد ولا ليه علاقة بحد. انا واحدة عندي محتوى محترم، انا بصور برضو ناس محترمة، بقدم محتوى محترم، محتوى مفيد، ناس كتيرة جدا جدا بتستفاد منه، وناس بتدخل تعلق لي، وناس بتدخل تشكرني، وناس بتدخل تدعي لي، عشان عارفين انا ما بنزلش فيديو غير لما بعاني قد ايه انا على ما بصوره ومنتجه وانزله. طبعا انا يعني اطفال وبيت ومدارس وشغل، طبعا الحياة صعبة والحياة عايزة كفاح، والواحد بيتعب مش ما بيتعبش. فمش محتاج، يعني مش ناقص ان واحد يدخل كمان يحرق دمه. فانتي لا تحرقي دمي ولا انا احرق دمك. انتي ما ينفعش تدخلي تعلقي لي وتقولي لي هي في صبغة كده. ايوه هي في صبغة، معلش يعني مع احترامي، انا الكوافيرة مش انتي. انا اللي اقول لك في صبغة تديني اللون ده ولا لا، انا اللي اقول لك شعرك ده يتصبغ ولا لا، انا اللي اقول لك شعرك ده ينفع يتعمل عليه كذا، ده بروتين او اي حاجه، اي نوع من انواع الشغل بقى اللي انا بعمله ولا لا. انا اللي اقول، انا اللي اقيم، انا اللي احدد، مش حضرتك. انت حضرتك ست بيت فاضله مع احترامي يعني. كل واحد ومجاله او كل واحد ومهنته. المهنه دي خدت منك، خدت صحتي، خدت حياتي، حرمتني من كل مناسبه
يعني حرمتني من جميع المناسبات، سواء افراح سواء حزن. ربنا ما يجيب حزن يا رب، ان انا احضرها او ابقى في وسط اهلي فيها، ان انا اسافر وابقى زيهم كده، وابقى انا فرحانه ان انا مسافره وفي فرح بنت عمي ولا بنت خالي ولا يعني حد حتى من طرف جوزي. حرمتني من كل ده، حرمتني من ان انا يبقى عندي وقت كافي ان انا اودي عيالي نادي زي الاطفال. حرمتني من حاجات كتير اثرت عليا سلبيا، خدت حياتي. انا حياتي كلها ضايعه في المهنه دي للاسف. حياتي كلها راحت في المجال ده من صغري وانا بشتغل المهنه دي، وبقدم رساله محترمه وبقدم حاجه محترمه. يعني معلش يعني سوري، انا ما بطلعش اصور واحده لا مؤاخذه بتعمل حاجه عشان ان انا اثير الجدل، او ان انا اجيب لايك، او سيادتك تدخلي تعلقي لي واجيب لايكات واجيب مشاهدات واجيب تعليقات. لا يا حبيبتي، انا واحده محترمه. ايه اللي جاب الفيديو ده هنا؟ الفيديو ده اتركب معايا بالغلط. بصوا يا جماعة، الفيديو ده لا، ملناش دعوة بالفيديو ده خالص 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 بتاع رماس، لان انا ركبته بالغلط. هي حتة صغيرة وهيتشال يعني. الحمد لله. فنرجع تاني للي احنا كنا بنقوله. ان المحتوى اللي انا بقدمه، انا بقدم محتوى كويس جدا ومحترم. انا في وجهة نظري الحمد لله رب العالمين، اللهم لك الحمد. يعني مفيش حد دخل عندي وزعل مني، مفيش حد دخل عندي ودعا عليا دعوة. كل الناس بتحبني، اسلوبي حلو ولساني حلو. ربنا يحبب فيا الناس ويخلي لي امي اللي بتدعي لي، ودايما يا رب دايما يا رب. انا يعني يعني مش عايزه اقول يعني كلام الناس تفتكرني ان انا يعني بلاش يعني الواحد يفقد صوابه او يقول كلام ملوش لازمه. بس حسبي الله ونعم الوكيل في الناس اللي تطلع بتحرق دم الناس. انت مش عاجبك الفيديو، ما تتفرجيش على الفيديو، اخرجي من الفيديو، ولا تعلقي لي ولا تشوفيني. انا مش عاجباكي. انا نفسي في ناس ما بحبهاش، بس ما بحبهاش ليه؟ بكره افعالها وبكره اسلوبها وبكره طريقتها، واللي يعني اللي بيعملوه. يعني عشان كده انا ما بحبش. انا مش هشجع واحده معلش طالعه يعني لا مؤاخذه ترقص، ولا واحده طالعه لابسه لي مش عارفه ايه وبتعرض لي ايه. لا، انا مش هشجع دي. انا بقدم محتوى محترم، ما بقدمش حاجه كده ولا كده. فسيادتك عايزه تتفرجي، عايزه تعلقي، عايزه تساليني ايه نوع الحاجه اللي انا اشتغلت بيها، او انا شعري كذا لو عملت كذا يدب، عايزه تعلقي تعليق محترم على راسي، مش عايزه تعلقي مالوش ريحه اللازمه. يعني الكلام ده للناس يا جماعه اللي على الفيس، مش اللي على اليوتيوب. تمام. طبعا اللي على اليوتيوب كلهم مع احترامي لهم، كلكم يعني ناس بجد يعني، ونعمل الاخوات ونعمل الاخلاق ونعمة كل حاجة. بجد انا بشكركم جدا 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 على اي حد بيعلق، على اي حد بيكتب كومنت حلو. معايا ناس من المغرب، معايا ناس يعني معايا ناس من اماكن كده كتيرة مختلفة. هم مش كتير، بس انا فخورة ان انا قناتي وصلت للناس اللي زي كده. الحمد لله رب العالمين. يعني انا فخورة بنفسي وفخورة باللي انا وصلت له وبالانجازات اللي انا بعملها. بس انا لو في ظلم واقع عليا فهو للمكان اللي انا فاتحه فيه، لان انا فاتحه في منطقه شعبيه ومنطقه مش باينه ومنطقه يعتبر يعني. عشان كده عملت اليوتيوب، عشان شغلي يبان مش اكتر. انا عندي محتوى، فليه ما نزلوش؟ ليه ما بينوش؟ ليه ما صوروش؟ ليه ما عرضوش محتوى محترم؟ فنتكلم على الفيديو. معلش لو انا صدعتكم، او معلش لو انا قلت حاجه يعني انفعلت شوية، بس انا عارفة ان انا بتكلم مع اصحابي واخواتي. بجد يعني الواحد مش ناقص. الواحد ربنا اللي عالم بيه ممكن يبقى بيمنتج الفيديو وفي نفس الوقت بيعمل اكل لعياله، او في نفس الوقت ممكن ابقى عايزة انام واقول لا استنى اما منتج الفيديو. لا، الحياة مش سهلة. واللي بيعمل فيديو او اللي بينزل حاجة زي كده ما بينزلهاش منظرة. فراعوا شعور الناس، حرام. محدش يحرق دم حد. عايزه تتفرجي على الفيديو اتفرجي، عايزه تعلقي علقي، بس بالاحترام. انما ما تدخليش تقولي كلمه تحرقي بها دم الناس، ملوش ريحه اللازمه يعني. نتكلم عن الفيديو سريعا سريعا بقى يا جماعه. وانا اسفه لاي لو طلع مني لفظ كده او كده، يعني سامحوني بجد. انا دم محروق من الناس اللي معايا على الفيس. هم مش اصدقاء، هم ناس داخلين يعلقوا على الصبغه. طبعا الصبغه زي ما قلنا في الاول خالص او في الفيديوهات اللي قبل كده، الناس اللي تابعتني عن الفيديوهات، الصبغه الحراري. طبعا احنا بنمسك الشعر نفتحه الاول خالص خالص، لان الشعر بيبقى معايا كذا لون وبيبقى فيه ابيض. الصبغه دي نازله خصيصا للشعر الابيض. بنشقر الشعر كويس جدا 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 لحد ما يدينا الدرجه المطلوبه حسب كميه الابيض اللي في الشعر.
كل ما الابيض يبقى كتير افتح بزياده. بنفتح الشعر وبعد كده بنغسل التفتيح. لو هي شعرها ما فيهوش ابيض كتير ممكن اشقر او افتح بصبغه 1000. ما اعملش بودره واكسجين. لو الابيض كتير ممكن اعمل ببودره عادي، اسحب ببودره وكده كده هصبغ بعديها، فاللون هيطرى معايا واللون هيبقى تمام. اللون اللي معايا النهارده انا شقرته وغسلته ونشفت استشوار، ورجعت بعد كده جبت الصبغه بتاعتي الجميله دي عملتها ونزلت لكم صور وهي فيها حته سودا. هي بتديني البني المحروق مش اسود، انتوا شايفينه في الصوره قريب للاسود، بتديني البني المحروق خالص اللي هو البني الشوكولاته اللي بنقول عليه بني شوكولاته. وبتقعد مثلا من نص ساعه لساعه الا ربع، 45 دقيقه وليكن يعني. بعد التشقير بتقعد 45 دقيقه على الشعر. ببتدي ان انا اغسلها. انا بقول حراري، يعني ايه حراري؟ يعني لازم امشي بعد ما خلصت خالص، امشي بالبيبليس عليها بعد ما انشف الشعر. لازم اعملها بالبيبليس. طبعا لما بعملها بالبيبليس بتديني اللون ده. وانا مصوره لكم الحته وهي معموله وحته وهي لسه بنفس اللون بتاع الصبغه. ده كان الفيديو بتاعي، يا رب يكون عجبكم، يا رب تكونوا فهمتوني. الوقت خدني في الكلام وما خلصتش الكلام عن الفيديو، فسامحوني. في فيديوهات كتيرة جدا تانية هنزلها. بس اللون زي ما انتم شايفين كده جميل جدا جدا، هي فرحانة بيه قوي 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 قوي. اللون طلع حلو قوي واللون غطى معاها الابيض كله. الناس اللي معلش مع احترامي زي امي دول بيبقى نفسهم يعملوا الالوانات دي لانهم دايما بيبقوا معلقين على الاسود بس. فطبعا لما يعملوا زي لون زي كده بيبقوا فرحانين قوي، بيبقى متهيألهم يا عيني ان هم ما عادوش هيعرفوا يعملوا الالوانات دي. فاللون طلع حلو جدا جدا معاها. يعني ربنا يهنيها ويسعدها، والحمد لله اللي انا كنت عند حسن ظنها. وربنا يبارك لي في امي وفي دعاء امي، واشوفكم على خير واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.